كما صح عنه عليه الصلاة والسلام: وسأل الله أن يزيده من حبها، فقال كما في الصحيحين: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا لمكة أو أشد، وأو بمعنى الواو أي وأشد، فسأل الله أن يرزقه حب المدينة. فهذه سنة نبوية من رسول الله صلى الله عليه وسلم بيّنت فضل هذه الدار. وكذلك صح عنه عليه الصلاة والسلام أن كما في الصحيح أنه كان إذا قدم من الغزوة وبدت له أعلام المدينة ضرب دابته مسرعا إليها شوقا إليها صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. فإذا رزق الإنسان حبها وطلب العيش فيها فإن هذا من السنة. قد صح في الصحيحين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن امرأته لما فتحت الشام سألته أن يخرج، فقال رضي الله عنهما: اقعدي لكع، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تفتح الشام فيأتي أقوام يبسون، والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون، والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون.